لومي حدش الدراري خبلع تي جزاء خلو أبي تريوا لهم تي انتاي كم زبلع الحركة رأيكمي طعمي زجر من إحنا عدنا دمامو نلعنا أبيوه ندروي النور ناس هذس طعمي قري من خبار كوين ترقيو مالت زي طعمه خيله خيت رنجوس وناي درهو اجريو جن افتي اجر درها جن ناي تبعتاي ديو ويت ناي مالت ناي خوكناي ديو ويت ناي تا قحتو دروريا منم زفلط ነገር يبلو نصبس كري حدا ጊዜ ممكر كل صبوي قالت ابز عدي اجر درهم مبلع طعمي خبار نغري اسكي زي طعمه خيله امبر اشي 10 8 يوان مالت بزني عدنا نا ايثيوبيا زل شرفي نحنتي يوان هذي اظن فريكس قلت اسرو يصير 4 نطق زعم داي هو بازحو بعلتهم مالتي زي طعمه خيل دمامو عدنا خيرين نبر دمامو ويو كالي سغان تزيب كايو مثلا اغر حيزم زخدم بزخونه ثلاثه اغري درها يغازيه نحانتي اغر درها ثلاثه يوا انه شدشته يوان مالتيو شدشته يوان مال كعني سوسايو راي وانزين ثلاث اجر درهم مسين يوان مالت درها ديا تخكل غزعنا يفلط ግን ናይ درها ديا ናይ درو ምንም ዝፈልጠ ተአምር የብለይ ግን 18 يوان ينزياتن واغن كري خل ግን እንዴ حدنا درو خمس عيت اجر زلوا يتمثل ናይ درو خيبلاون كم دي عيت تقرا طبق بل يمثلني قوم طعم بوتا كم طعمن خلينا نراكم تجميرو مبلع واي درهيلم ذلك ناي ما يدرو اجري كابز قرمكم طعم يطعم زي مخنيات ما اخبرون
ሓደ ሓደ ግዜ እኮ ብጣዕሚ زي بمعلتو تبلعو عينت مقبا يكون كبار تلازقون زي مهيات يخبرون بتعم تعم تلازقون